أبيات قالها الشيخ سلطان بن ناجع اليمني الزراقي في ابن أخيه الشيخ بن هود بن منير الزراقي، بعد ما جاه وقال يا خالي أبي أبيع الفرت، قال هذه الأبيات: راعي الفرت الحمر لا قاع يبيعه، ما نباه يباع لو انه يسامي، لو براس المال ودلالة سبيعه، محسن المشوار بالربع الحشامي، وان سنح نزل القراء ولا فريعه، دقت البوريت وبعنا السلامي.